السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. ودائما كيف ما كنبداو la vidéo ديالنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلوات. نتمنى ان شاء الله يكون عليكم هذا رمضان بالصحة والسلامة وطول العمر. ودائما كنقول لكم اللي يلاه كيدخل la chaîne عندي ما ينساش يفعل الجرس ويخلي commentaire زوين ويدير like، وشكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم. ايوا كيف ما كتشوفوا اليوم جيت ان شاء الله بواحد الفيديو. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا الحوت، ها هو كيف ما كتشوفوا، وجيت نشاركو معكم. بغيت نديرو في الطاوه. عندي هنا بطاطا وعندي هنايا الشرموله اللي باقي بغيت نكملها. درت هنايا القزبور والثومه والزعفران، وان شاء الله باقي غادي نكمل التوابل اللي هو الخرقوم والابزار والتحميره والملحه كيف ما كتشوفوا والخل. وغادي نشرمل الحوت ديالي بالقزبور ونعمرهم مزيان، وغادي نشرمل البطاطا وداكشي. ايوا ان شاء الله بقاو معايا حتى تشوفوا كيفاش غادي يجي ان شاء الله هاد الطبيبة هادي غادي تجي كتشهي غزاله، وما تزابيوش وبقاو معايا. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا درت هنايا الثومه والزعفران والقزبور، وغادي نزيد الابزار كيف ما كتشوفوا. عندي هنايا غير القياس تاع الابزار، وعندي الخرقوم غير قياسكم البنات، غير شوية راني كنرجع. هانتوما. نضرب ونشد. وعندي التحميره غير قياس حتى هي، ما نكثروش التحميره حيت غير راه البنات القوام غير كيمرر، ما كيدير حتى شي فائدة. والملحه، بسم الله، قياسكم تاع الملحة. وغادي نجيب الخل. هانتوما البنات راني جبت الحامض كيف ما شفتوا، غنحيد ليه العريفات ديالو. هانتوما غادي ندير غير نص حامضه على حقيتاش الحوت ما عنديش كتير. وغادي نضيف الكمون اللي هو عنصر اساسي للحوت، مشيت ننساه الكمون باش ما قويتوه، يعني كيعطي واحد النكهة زوينة. غادي نخوض المكونات ديالي كيف ما شفتوا هنايا. هانتوما هي الشرموله ديالي. غادي نجيب بسم الله هاد الحوت، ها هو كيف ما كتشوفوا اللي نقيته وغسلته، غادي نعمره بحال هكا. غادي نعاود نعمر اخرى. تيجي زوينة البنات والله القسم. هانتوما وعندي هنايا واحد الشرنه، ها هي كيف ما كتشوفوا. غادي ندير خيزو حتى هو كنشرملو كيف ما شفتوا. غادي نجيب الطويوه ديالي غادي نستف فيها خيزو. بحال هكا غادي نستف خيزو. بقاو معايا البنات نستف خيزو ونتلاقاو. هانتوما البنات من بعد ما استفت خيزو هنايا، هانتوما بطاطا حتى هي راه درتها في الكاسرونه، عاوتاني درتها التشرميل. غادي نعاود نستفها معاكم. هانتوما كنديرو خيزو من التحت باش يهز شوية على الطاوه. ها نتوما البنات كيف ما شفتوا ستفت هنايا، وها هو وليت زدت الحوت كيف ما شفتوا. يلاه جابوه كملوه ليا، بسم الله غادي نستفو. ها نتوما البنات، وهاد الشرينه اللي ما نساوهاش حتى هي. وعندي هنايا الفلفله اللي غادي ندير مطيشه هي الاولى بعدا. ها نتوما نزيد مطيشه، كلشي غلا، مطيشه غلات، البطاطا غلات، ايوا ضروري. حتى حاجة ما نضيعوها. ها نتوما غادي نضيف هاد الفلفله هادي نزوق بها كيف ما كتشوفوا. هانتوما البنات بقات لي هنايا هاد الشرموله هادي. هانتوما البنات هاد الشرموله اللي بقات ليا غادي نزيدها زويته كيف ما كتشوفوا. هانتوما زدتها الزيت، غادي نحرك بحال ما هكا، وغادي نكب فوق هاد الشرموله ديالي، غادي نكب من فوقها هاد الشرموله. هانتوما بحال هكا. انا كنخدم بيديا، وعندي فلفله حارة هنايا اللي غادي نضيفها حتى هي. هانتوما المهم فلفله حارة كياكلوها عندنا. ايوا كيف ما كتشوفوا هذه هي الطويوه ديالي، غادي ندخلها ان شاء الله للفران، وبقاو معايا ان شاء الله حتى ندخلها للفران. غادي نشعل دابا الفران ان شاء الله باذن الله، وغادي نضيف هذه وبقاو معايا حتى نخرجها، وغادي تشوفوا كيفاش غادي تجي النتيجة، وما تزابيوش. يلا بقاو معايا. ايوا هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا الطاوه ديالي هي باقا في الفران، هي طابت تبارك الله كيف ما كتشوفوا مع السلاجات. هانتوما جات غزاله تبارك الله ما شاء الله. نتمنى انها تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، ودائما كيف ما كنقول لكم ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم وبالكومونتيرات الزوينة، وشكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم. هانتوما الحوت راه طاب، هانتوما كيف ما كتشوفوا العافية راه باقي شاعله. هانتوما كيف ما قلت لكم، هانتوما الحوت تبارك الله راه طاب ما شاء الله. هانتوما والبطاطا حتى هي طابت كيف ما شفتوا. هانتوما خيزو. ايوا نتمنى تعجبكم. انا ان شاء الله غادي نخرجها. المغرب ادنات في التلفازه، وقريبا ان شاء الله تأذن هنايا. هانتوما مريقه خاطره. ايوا نتلاقاو ان شاء الله في فيديو بعد هذا الحامض زدت الحويمضات. ايوا مع السلامة يا الاحباء ديالي.